دابا اللي فهمت دنيا. نعم، تفضل. جوج اصوات، ياك سي محمد؟ جوج اصوات. وهذوك الجزائريين ما صوتوش بعضياتهم؟ كل واحد صوت لا. الراس. لا، كل واحد صوت راسو، ما يمكنش هو يصوت على واحد اخر. اه oui، جادي mais tant mieux pour nous، الحمد لله، خليهم، voilà، مزيانه لا. لينا. حاولنا باش نقنعوا، وكتعرفنا احنا شمال افريقيا دائما متفقين. جوج الاندية يعني اغلب كلهم يعني انتخبوا، كل شيء بغى، كل شيء ترشح. يعني الاندية الجزائرية بغاو يترشحوا بجوج، كان وفاق سطيف وشباب القبائل، الليبي الاهلي الليبي، نادي الرجاء الرياضي. للاسف ما كانش ممثل الوداد، ما حضرش، donc بقينا حنايا ومع الاهلي بالتنسيق مع الاخ الخطيب رئيس الاهلي. donc حنا كان عندنا اتفاق مسبق على ان حنا نمنحوا الصوت ديالنا، هو يمنح الصوت ديالو، وبقينا في تقريبا ساعتين في مفاوضات، لان تقريبا اغلب les zones كانوا متفقين بدون انتخابات، ولكن الا la zone ديالنا هما اللي يعني حنا اللي دزنا الانتخابات وتم يعني تصوت، يعني حنا كلهم جابوا صوت واحد وحنا جبنا جوج اصوات انا والخطيب، وتم يعني هنا تم الانتخاب ديالي. اذا كان تنسيق مغربي مصري. مغربي مصري مع الرئيس الاهلي، oui. نعم، ومبروك عليكم العضويه. التساؤل اللي كاين دابا اللي فهمت دنيا. نعم، تفضل. جوج اصوات، ياك سي محمد؟ جوج اصوات. وهذوك الجزائريين ما صوتوش بعضياتهم؟ كل واحد صوت لا. الراس. لا، كل واحد صوت راسو، ما يمكنش هو يصوت على واحد اخر. اه oui، جادي mais tant mieux pour nous، الحمد لله، خليهم، voilà، مزيانه لا. لينا. حاولنا باش نقنعوا الليبي باش زعما تستنشط العلاقات اللي كتربطنا معاه، ولكن هو كان متثبت بالراي لانه وهذا حق مشروع، لان كما كتعرفوا هذه انتخابات وهذا، donc هو تثبت باش يبقى مرشح، والحمد لله هذا. يعني كيفاش كان الدعم؟ واش من خلال ايضا حشد الاصوات؟ واش من خلال ايضا هاد التكتلات؟ لا، حنا شوف، انا باش نكون معك واضح، اليوم كاين الرجاء وكاين النادي الوداد. يعني حنا جوج ديال الاندية مغربية تحت لواء الجامعه. الجامعة ما يمكنش يعني تمشي مع النادي ضد النادي. حنا كنادي الرجاء الرياضي ودعنا الترشيح ديالنا الرسمي امس. بلغنا السيد رئيس الجامعة والمسؤولين ديال الجامعة ان النادي عنده واحد الطموح على انه يكون ضمن هذا المكتب التنفيذي. رئيس الجامعة يعني قال لنا ما كاينش مشكل، اذا احتاجتوا اي مساعدة فمرحبا. حنا اليوم في المكتب التنفيذي اشتغلنا يعني شفنا كيفاش غتمر الانتخابات. كان عندنا déjà تنسيق مسبق مع الاهلي الخطيب حول هذا الموضوع هذا، والجامعة يعني بعد ما كان الرجاء يعني محمد بودريقه هو المرشح الوحيد فيما يخص الاندية المغربيه، فبطبيعه الحال جا الدعم ديال السيد رئيس الجامعة والمسؤولين ديالو على اننا نحاولوا نحشدوا الاصوات، ولكن كتعرف بان الاندية الجزائرية كانوا حاضرين بجوج. يعني كانوا déjà هما جوج، يعني كون غير اتفقوا هما بجوج كان يكون مشكل، ولكن الحمد لله اللي ما اتفقوش. الحمد لله اللي ما اتفقوش. يعني جوج الاندية كانوا في الجزائر، والله العظيم ساعتين، وهاد la zone في شمال افريقيا ساعتين والمؤتمر واقف كينتظر يعني شمال افريقيا شنو غادي يقرر. الديربيات في كل شيء. ديربيات في زعما وحتى واحد ما بغى يسمح لشي واحد زعما. اسمع محمد، ما كانوش الزمالك؟ لا، الزمالك ما كانوش، ما جاو، ما حضروش. تقريبا الرابطة شحال من نادي غادي كانت تجمع؟ اعتذر، سمحوا لي بزاف. نعم، تفضل. كانت الاهلي والاسماعيلي.